لقد جاء في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا. لقد جاء في الآثر، لقد جاء في الآثر عن النبي الآبر أن المنجي من سقر لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. لقد جاء في الأصول عن النبي الرسول أن خير ما نقول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فيها شفاء الصدور، فيها شفاء الصدور، فيها نور على نور، ذكر ربك الغفور. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.